الفيديو، وان شاء الله يكون فيديو زوين. ما عرفتش حتى العنوان شنو ندير فيه، المهم انتم معايا. There. البنات، انا يلا جينا لواحد ال parking هنايا. الصراحة كيديروها زوينه. مثلا الا كان عندك واحد المساحة قدام الدار ولا شي حاجه، شنو كديري؟ كتدخليها، كتحطيها في واحد l'application، والناس اللي بغى يباركي زعما في ال parking ديالك، كتخلصي وكتجيبي طوموبيلتك، كتحطيها في ال parking وكتمشي تقضي شنو بغيتي. حيتاش شي مرة ملي كيكون البلاصة اللي غادي كيكون فيها مثلا الزحام ولا داكشي، ما كتلقايش parking. دابا هنايا حنا حطينا الطوموبيل في هذا ال parking هذا وحنا غنخرجوا. هانتوما كيحطوا واحد فين كديري الكود باش كتدخلي وباش كتخرجي. صراحة مزيانة، فكرة زوينة. صافي، هنايا خرجنا من هاد ال parking. دابا غادي انا نوريكم فين غنمشيو ان شاء الله. غنمشيو، المهم نمشيو نفطر من غدا، نمشيو ناكلو في واحد street هنايا معروف في مانشستر. المهم نتوما معايا وانا نوريكم كلشي. صراحة هاد النهار الجو زوين بزاف، ما كاينش الصهد. normalement كتكون الحرارة هاد السيمانة اللي داز كلها صراحة كان فيها الحرارة بزاف. هاد النهار الجو زوين. المهم انتوما البنات، هنايا صراحة هنايا في UK كاين الخضوره بزاف، طبيعة ربيعه. كل مدينة عندها les bus ديالها في اللون. بحال مانشستر عندها اصفر، ليستر فين كنت ساكنة كانوا في الخضر، لندن عندهم الاحمر. كل مدينة عندها لون. المهم هاد ال road هادي سميتها Wilmslow Road، هي اللي فيها دوك les restaurants داكشي. المهم هي اللي قلت لكم معروفة في مانشستر. نصور لكم اختي الطريق. شوفوا هنايا كان واحد temple في هاد الجهة على اليسار ديال الهنود. كاين صراحة المعابد ديال الهنود بزاف، وكاين حتى المساجد، اكيد كاينين المساجد بزاف في UK كاملة تقريبا. وكاين اغلبية بحال مثلا فين كنت انا في ليستر صراحة كانوا المساجد بزاف. يعني كتلقاي ال community اللي زعما تكوني معاهم داكشي، منهم زعما عرب، منهم باكستانيين، كاين الهنود اللي مسلمين. المهم انا نصور لكم منين وصل زعما فين كاينين les restaurants داكشي باش نوريكم كلشي. المهم من هاد street كيبدا من هنا، هاد دوك les restaurants داكشي كيبدا من هنا. هذا في العشية هكا مع ديك قبل 5، حيت كلشي تقريبا كيسد مع 5 من غير les restaurants. كيكون زعما كتكون الاجواء هنايا زوينة. الاخير لقيت الراية ديال المغرب. هانتوما الصراحة دابا خاوي، ولكن هكا في وقت العشاء المحلات ديال الماكلة كيبقاو حالين، donc يعني كتكون الاجواء زوينة هنايا، كلشي كيجي يتعشى وداكشي، كتكون عامرة الدنيا هنايا. المهم هانتوما كتشوفوا. المهم البنات دخلنا لهذا ال resto، عندها طابع خليجي. المهم بنات هذا هو الفطور اللي طلبنا. المهم ماشي فطور، هذا brunch. المهم دابا البنات حنا راجعين. Cafe Black. كلينا، حنا راجعين دابا، يلاه كلينا دابا رجعنا. واحد الشميشه خرجت شوية، سخن الجو دابا. البنات ما كملتكمش الفيديو في الصباح حيتاش كان ولدي كيبكي وداكشي. المهم ديال العشية دابا طاحت الشتا شوية هذا النهار، ماشي هذا النهار، هاد العشية صراحة. الصباح كانت الشميشه وكانت الصهد، دابا الصباح هاد العشية طاحت الشتا. ايوا دابا جينا لواحد سوبر ماركت هنايا، هانتوما معايا. المهم حنا جينا ل Asda، هاد Asda هنايا كبيرة. المهم صراحة فيها كلشي، هانتوما معايا في الفيديو. المهم البنات، المهم حنا ما جيناش نتقداو، غنقصر غير بغيت غير les couches لولدي وشي حاجات اخرين. المهم البنات هادي البلاصة ديال ال nappies، ناخد رقم 1، ناخدها هادي. واحد اللعيبة منين صعيبة اختي. نمشيو للجهة الاخرى. المهم البنات ما خديناش شي حاجة، خدينا غير les couches. قلت لكم ما غلطت في الرقم، خديت في الاول رقم 1، هذا رقم 3، وخدينا واحد les glaces باش نبردو. ايوا صافي، وهادو ديال السنة اللي قلت لكم. صافي البنات هنا سالينا، دابا غاديين للدار. هذه الطرق دوخني، الجو تبدل صراحة. الصباح كانت الشمس بزاف، كان الصهد، دابا الجو زعما مزيان وشوية محرك، واحد شوية ديال البرد، ماشي البرد بزاف ولكن المهم برودة، حيتاش دايرين طيح الشتا. طاحت صراحة قبيلة، طاحت الشتا. المهم هاد ال stadium اللي كيبان لكم هنايا، انا نقرب ونوري لكم. هذا stadium ديال مانشستر سيتي. البنات، دابا غنرجعو للدار. قريب لنا هذيك سوبر ماركت، قريب لنا غير واحد تقريبا 10 دقائق، يعني غير زعما ما بعيدش بزاف، 10 دقائق من دار السوبر ماركت. صافي، دابا غنرجعو للدار. See England winning a World Cup with Jordan Pickford in goal. Now we know Troy loves to throw a few bombs around. It's a big bomb that he's thrown there, Stuart Pearce. So, I mean, he obviously feels that way, but I think if England don't win a World Cup, it won't be on the doorstep of Jordan Pickford. I think we might have other deficiencies maybe elsewhere that are a little bit more costly. المهم البنات، نسالي هذا الفيديو هنايا. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش subscribe، like و comment، وشكرا على المشاهده والله يعاونكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.